والسلام عليكم يا نجبا والسلام عليكم يا غرفاء السلام عليكم يا عصائب والسلام عليكم يا أبدال والسلام عليكم يا أوتاد السلام عليكم يا مختار والسلام عليكم يا إمامان السلام عليكم يا أخطاب السلام عليكم يا كل الأولياء أعينونا بقوة وأغيثونا بغوثة وأمدونا في قضاء حاجاتنا ومقاصدنا في الدين والدنيا والآخرة بحرمة حبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله